انت قدمتوا الفيلم للدعم، حبيت نسالك ندى، وقعدوا معاك وقالوا لك نقص هذا وزيد هذا واعمل هذا، ومن بعد قلت سنسروني انا؟ لا لا لا، من الاول بكل، قبل ما نبداو حتى التصوير. تعطي السيناريو باش يعطيوك l'autorisation de tournage et tout ça. كي عطيتو قالوا لي راهو فما ثلاثة كلمات لازم تنحيهم باش تاخذ l'autorisation، donc du coup نحينا ثلاثة كلمات هذوكم. هما ما معناتها يتقالوا في تلفزه ولا بيب بيب؟ يتقالوا في تلفزه، يتقالوا في السينما مش في في السينما، اي. تقول لي شنو الكلمات، وكان احنا معناتها ما يتقالوش تو نعملوا عليهم bip خاطر مسجله الحس. بالله خلينا نشوف censure معناتها شنو الكلمة الاولى شنو؟ تفكر، استنى، truc comme ça. كلمة اي. و donc اي، je crois معناتها زوز بيبات، واحدة عادية، ما نعرفش. مش en tout cas العباد باش يقعدوا مش فاهمين، يشوفوا فمك يتحرك وما يسمعوا شيء.